مرحى يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد اشتاق إليك اشتقنا، استبدوا بشرب صاخدي صبرا، نصير أهلك لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. أهلا وسهلا بكم في برنامجنا الجديد سفينة رمضان، والذي سوف نقدم فيه مقتطفات متنوعة ومفيدة تفيدنا في حياتنا وبعد مماتنا إن شاء الله. البرنامج سوف يتميز بتنوعه من المعلومات ثقافية ودينية وصحية. تابعونا ولكم منا ما يسركم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، مشيتم، انطلقتم، تحررتم من أسر الشهوات، ماذا صنعتم؟ هل يرى ما في قلوبكم من أحد غيره؟ فهل طهرتم هذا القلب الذي يطلع عليه الملك؟ وهل بدأتم رحلة التغلب على آفاتكم؟ إننا في صراع شديد، لكن العاقبة للمتقين، وهذا درس الصيام لعلكم تتقون، وهذا درس رمضان الأهم. اللهم نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونجدد الدعاء: اللهم أسلل سخائم صدورنا وأغسل حوباتنا. في الله، قال أبو سليمان الداراني: من أحسن في نهاره كفئ في ليله، ومن أحسن في ليله كفئ في نهاره، ومن صدق في ترك شهوة ذهب الله بها من قلبه. والله تعالى أكرم من أن يعذب قلبا بشهوة تركت له. هذا واجبنا اليوم، إثاره سبحانه وتعالى بترك شهوة. قد تكون الشهوة راحة أو تلذذ بمطعم أو مشرب أو زوجة أو أولاد أو أي نعمة. ماذا لو رآك اليوم فباهى بك في الملأ الأعلى يضر شهوته لي؟ طوباك وهنيئا لك، ويا لسعادة قلبك لو وجدت أثرها. نريد أن نسير ساعة ساعة، هذه ساعة الذكر نحسنها لنرزق ساعة التلاوة، نحسنها لنرزق التقرب بالنوافل حتى يحبنا، نحسنها لنكافئ بالمزيد من الفيض والمنن. أحبتي، أريد أن تتهجدوا الليلة ولو بسورة واحدة، وهذا من باب تنويع الطاعات والقربات، وهذا أقرب لصلاح القلب. في كتاب الزهد لابن المبارك قال محمد بن كعب القرظي: لئن أقرأ في ليلتي حتى أصبح بإذا زلزلت والقارعة لا أزيد عليهما، وأتردد فيهما وأتفكر فيهما، أحب إلي من أن أهذ بالقرآن ليلتي هذوا. وقال: أنثره نثرا، أي أقرأه بسرعة. نسأل الله تعالى السداد. اللهم أخرج من قلوبنا كل ما لا يرضيك، وأستودع في قلوبنا كل ما تحب منا، واصطفينا بحبك يا أحب من عرفت ويا أحن من وجد. تمسك بالقرآن. قال أحد السلف: كلما زاد حزبي من القرآن زادت البركة في وقتي، ولا زلت أزيد حتى بلغ حزبي 10 أجزاء. همسات رمضانية. ضاعفوا الاجتهاد في هذه الليالي، أكثروا من الذكر، أكثروا من تلاوة القرآن الكريم، وأكثروا من الصلاة، أكثروا من الصدقات، وأكثروا من تفطير الصائمين. بروا آباءكم وصلوا أرحامكم، سامحوا من أساء إليكم لعلكم تفوزون. فما ندري هل ستأتي علينا مثل تلك الأيام المباركات عام آخر أم لا. أسباب الصداع أثناء الصيام: نقص السوائل، هبوط نسبة السكر في الدم، التوقف المفاجئ للكافيين، تغيير مواعيد الوجبات، تغيير مواعيد النوم، الابتعاد عن أشعة الشمس، المبالغة في تناول السكريات في السحور. كل مياه البحر لا تقدر على إغراق السفينة إلا إذا تسلل الماء داخلها. كذلك الفشل لا يستطيع أن يسيطر عليك إلا إذا تسلل التشاؤم إلى نفسك.
سؤال مسابقة اليوم: ما هي أسباب الصداع أثناء الصيام؟ أرسل الإجابة إلى رئيس اللجنة الإعلامية بالفريق الموضح رقمه أسفل الشاشة.